хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. زليخة ما عم تتقبل إنها ولدت بنت وبتتهمن إنهم بدلوا لها ابنها. فيودور بيروح لعند أكسانا، بس محمد بيقوس عليه وبيخطفه وبيحطه بالمخزن. أكسانا بتولد وبتجيب صبي. أوسيب بيخبر بيترو عن حقه بالعرش مثل غيره، وبينتحل شخصية ابن مانيفا وبيطلب منها تكتب رسالة لمصطفى. ما بعرف شو فيه، بس عم يصير أمور كتير غريبة عنا بالفندق. على طول عم تجي عربايات فيها ناس عم ينزلوا شي بالمستودع، وأنا ما عم بفهم شو اللي عم يصير. وشو عم يقول زوجك بهالخصوص؟ ما بيقول شي أبداً، حتى بيتضايق إذا بسأل عن أي شي بهالبيت غير عن الأمور اللي بتهم الفندق. بس صدقني هالشي غريب، من الصبح للمسا بيضلوا بينزلوا بيحملوا غراض وأكياس. في شي مانو طبيعي. فعلا معك حق. فينا نشوف المستودع؟ بعد إذنك طبعاً. إيه. شو في نيل؟ تعا شوف. هذا هو؟ إيه. هادي عني. طيب تفضل. ولك لوين اخذته هالمجنون؟ اهدى انت ما تخاف، كل البضاعة اخذوها الصبح. وقف قلبي من الخوف. وليش لحتى تاخذ الشرطي لهنيك؟ شو بده بالمستودع؟ اسألها إلها. طيب. الظاهر إنه ما في شيء أبداً. سكري أنتِ. ولي شو في؟ شو؟ على مهلك. ما بعرف شو بني، بس حاسة حالي دايخة. أنا من فترة كنت مريضة كتير وضليت لوقت طويل. بعدين توفت أمي. حاسة بوحدة كبيرة من بعد ما ماتت. شو اللي عم تقولي؟ أي وحدة هي؟ ما أنتِ متزوجة. هاي مزبوط، بس زوجي ماله بحاجتي، هو مانو مهتم لي. لا اسمحي لي. كيف يعني هالحكي؟ بيترو بعد ما توفت مرته ضل فترة طويلة لحاله، وبعدين تزوج حضرتك. تزوجني، بس مو تزوجني إلي أنا، تزوج الأملاك اللي رح تضل إله من بعدي، لأنه فكر إني رح موت. بس أنا عشت. كل شي رح يتحسن، وثقي فيني. إيه، بتمنى. طولوا كتير، بلكي لا شي. مستحيل يلاقوا شيء، عم قال لك نقلوهم الصبح. وبلكي لا شي. انت بتعرف الشرطة مثل كلاب الصيد، إلا ما يلاقوا شي بيضلوا عم ينكشوا. تعرف شغلة؟ أنا دائماً كنت أحلم يكون جنبي رجال مثلك، حقيقي وقوي وما بيخاف وبيواجه كل المصاعب. شو قصدك ليديا؟ شو غلطت بشي؟ خليني أوصلك للبيت أحسن. إيه. تفضلي.
كنت بدي ايه أسألك تفضل. شو في هون؟ هنيك البايكة، فيك تشوفها إذا بدك. بلاها، ما في داعي. فوق ما سكر إذا بتريد. حاضر يا ست. القفل عندك. ساعدوني ساعدوني ساعدوني. صرتي أحسن؟ ايه شكراً لإلك. أنا يا ليديا كتير مبسوط إنه تعارفنا أخذ هيك طابع تاني. أنا كمان كتير مبسوطة بمعرفتك. ايوه شايف؟ شكله اخذ وش. برأيي أنت تروح وتحكي معها فوراً، لأنه العلاقة مع هالناس ما بتطمن. صدقني، حاكيها قبل ما يأذونا. ما بتعرف نيل، بجوز يجي وقت ونحتاج لخدمة منه، مشان هيك ما رح اتدخل ابدا. برأيي ما تخاطروا، هنن بالأول بيكونوا محترمين معك وبعدها بيصيروا بيراقبوك كل الوقت. صدقني غلط نقرب منهم. لا تخاف، انا مسيطر على الامور. اعذريني عندي شغل، بس بوعدك رح أرجع ومعي أخبار منيحة. أنا رح استناك. خاطرك. تعال ساعدني، يلا رجع لورا. رجع كمان. بكفي. لا قربها شوي. نيل سيك هدول. بنتي ليديا، بالظاهر انت والضابط تفاهمتوا كأنه. هو هلا رفيقك؟ فهميني شو وضعه؟ لا، رفيقته ولا لا، هلأ رح ألعب فيه بغض النظر شو صفته. يعني برأيك الأمور هلا رح تصير أحسن؟ رح نتخلص من كل الندالة يلي عم يعملها بيترو؟ لا يا بابا، هلأ كل شي رح يبلش. بنتي أنا ما عم بفهم. نيل، أنا بعرف إنك ورا الباب، فوت. نعم. تعال اسمع لقلك. المصاري تبع البضاعة يلي عم تدخل يومياً عم استودعنا، بدك تعطيني إياها لإلي. مفهوم؟ طيب بس كيف يعني وشو بدي اقول له لبيترو؟ أنت ما بتحكي أي شيء إذا هو ما سألك، وبس يسألك ابعته لعندي. مفهوم. فيك تروح. وهيك يا بابا، هلأ كل شي أنا رح كون مسيطرة عليه. وقف. يلا ربطهم.
ساعدنا لو سمحت، ما بعرف شو يلي صار معها. شوفي، ولدت امبارح المساء، طفل صحته تمام أما أمه مو منيحة أبداً. ساعدنا بترجاك يا محترم، خايفين تموت بعيد الشر عنا. طمني، رح تقدر تعيش؟ بكل الأحوال هي ما بصير تضل عنكن. هون على الأقل منصلي لها ومندعي لها. فيكن تخلوا الطفل هون. بس الطفل رح يضل معي. روموشكا، شو بدك بهالحكي؟ الطفل رح يضل معي لو سمحتوا. حميل معي المرة لجوا. واقف عندك. مين هدول المربوطين؟ ليش هون؟ مين يعني سيدي؟ شكلهم مهربين. يعني مين مربطهم؟ أكيد أندال مثلهم، مو شي تاني. شغل مهربين يعني. عم يصفوا حساباتهم بين بعضهم، بس ليش حرس الحدود ما كانوا موجودين؟ أنا رح حاسب الزعيم سوتنيك على هذا الشيء. فكوهم لشوف بسرعة وخدوهم على المخفر فوراً. فوراً. بيترو، أنت جيب العربية وأنا يلا بروح امشي معهم. بسرعة. فيودور، فيودور، اجمع لي كل الحرس. إيفان، شو بدك؟ جماعة حراس الحدود. وين بدي اجمعهم؟ عند بيت الزعيم. انتي سامعة؟ ليش شو صار؟ كأنه صاير شي. معه هنيك بنعرف. ما حدا يلا سريع بيعرف. بس. مفهوم. مادفي، شو صاير؟ خير شوفي. اجا ضابط الشرطة من كوستانتينوف وطلب اجتماع. شوفي، في ضابط من كوستانتينوف عم يجمع الناس. غريبة. شو ما شفتوا لقرايبك امبارح؟ وأنا معك بشار طارق. شو صار معكم؟ بيطلبوا ايه؟ على اساس نحكي. وقف. طيب هون هالسيرة. مرحبا يا حرس الحدود. أهلين. زعيمكم وينه؟ فيودور راح المطحنة، مرته عم تولد. بدك ابعت لك وراه؟ لا ما في داعي، إذا راح رح ندبر حالنا بلا. لحقني. ميخائيل إيفانو، أنت شو عم تعمل هون؟ عم نفذ أوامر الإدارة. عم حقق بجريمة القتل اللي صارت من فترة قصيرة. برافو، تمام هيك. سوتنيك الحنون راح يهتم بابنه وترك الضيعة. ليك اسمعني منيح. ما معك حق بهالشي اللي قلته. أنا بعرف فيودور سوتنيك من زمان. ما بيخلي الأمور الشخصية تعطله عن خدمته بشي. مبين إنه راح لشغلة مهمة. ليك شو لقيت هون؟ وأنا عم حقق بالجريمة تبع المغدورة. ومثل ما بتعرف بيوم الجريمة نفسه صار في إطلاق نار من باروتة الزعيم. ومين بتكون هاي المرة؟ هي صاحبة الفندق. بتتوقع يكون هو؟
ما حأكد هالشي هلأ، بس لازم نلاقي فيودر ونحكي بالموضوع. يا شباب، بعتوا حرس الحدود على المطحنة وجيبوا فيودور لنحكي. مفهوم. وانت ليش واقف؟ الحقوا. بهالبيت هو عايش مع مرته. يلا يلا بسرعة يلا. يلا خلينا نحمل. ها هاي هي صيدة موفقة. المستودع صار مليان غنائم. والبايكة شوف لسه فيها شي غالي كتير. ما بدك تشوف وتطمن؟ شو قررت؟ ايه بدي اشوف لكن شو، وبدي سمعه كم كلمة كمان. لكان امشي. شو زعيم؟ مرتك انساها، خلص ماتت. كذاب. ما عم بكذب، بعيني شفتن. يا حرام، وابنك كمان مات. أنا رح أقتلك، أنا رح أقتلك يا حقير. شو بدنا نساوي معه هلأ؟ إذا تركناه يهرب ما رح يسامحنا، ورح يرجع لينتقم مع حرس الحدود ورح يحرقوا كل شي. انت يلي ما قبلت انه نقتله، فكر انت وين رح تاخده. دقيقة بس، شو رأيك نبيعه؟ مين بحاجته؟ هذا زلمة مو بنت. انت غلطان، لساته شاب صغير وجسمه قوي، بس بيع الزلم أصعب شوي. رح أسأل جماعتي. أنت أدرى. ضيعتكم أقرب شي على الطريق الرئيسي، معناتها لهنيك بالتحديد لازم تبعتوا دورية معززة. علم. بيترو، أنت وجماعتك بتمشطوا الغابة، وأنت ميرون اعمل كمين من جهة البحيرة. وراقبوا طريق البحر كتير منيح، لأنه الأتراك بيستخدموه للتهريب. نحن عنا هنيك مجموعتين بالدورية. لال، ضع فوق. حاضر. ومين هاد؟ هذا من المطحنة. سيادة الضابط، الزعيم مو موجود بالمطحنة ومرته مو هنيك، ما في حدا نهائيا. يعني راح. فيودور سوتنيك هرب، جيبوه فوراً. حاضر. الحقني. استناني بس شوي. لو سمحتي، أنا حابب أعرفك عن حالي. أنا الضابط باغدان كوزميتش. تشرفت بمعرفتك. أولغا سيفيليفنا. سمعت ضجة كتير برا، خير صاير شي؟ لا تقلقي، ما في شي. عم ندور على واحد هربان، زعيم الحرس فيودور سوتنيك. تعرفيه؟ ايه، هو بيكون قريبي من بعيد، أخوه للمرحوم زوجي. يعني ما بتعرفي وين ممكن يكون هلأ؟ بيكون عند مرته. سيد باغدان، أنا بقدر أطلب منك طلب صغير؟ ايه طبعاً. إذا بتقدر توصلني لمقر إقامة السفير التركي. إلي الشرف إني وصلك. تفضلي ست أولغا. بتشكرك.
شكراً. يا رب يا رحيم اسمع دعواتي. نجيلي واحميلي وارحملي مرتي أكسانة. نجيلي واحميلي ابني يلي لسه ما شفته، ولا تسمح بموتهم. يا رب أنا مذنب، عاقبني إلي، بتوسل إلك. يمكن أنا مرتكب ذنب، لهيك عاقبني أنا على ذنوبي، بس ارحملي مرتي أكسانة وابني، هن ميلهم علاقة بالذنوب يلي أنا ارتكبتها. باسم الآب والابن والروح القدس. وينك؟ أنا لقيت عالم يشتروه، رح يدفعوا حقه مصاري منيح. امشي لنشوف. يلا فوت. هاي هي البضاعة. قطع الحبل. بتشكرك. امشي يلا. أهلا وسهلا، انبسطت بشوفتك، شرفتينا يا خانم. أهلا فيك أنوشا أورفان. بصراحة يا خانم ما في حدا بمقر السفارة بهالوقت، بس أمرنا مصطفى بيك نقدم لك غرفة بأي وقت حسب رغبة حضرتك. شكراً إلك. تفضل. مصطفى بيك؟ أولغا يا ريت تسمعيني شوي. قاتل، أنت واحد ندل. أولغا شو هذا الحكي اللي أنت عم تقوليه؟ كيف بدي أنسى؟ مفكر رح تضل بلا عقاب؟ اسمعيني، أنا ما أجيت لهون لحتى نتخانق، جاي لأحكي معك كلمتين. تحكي بشو؟ خالصين؟ رايحة على الشرطة خبرهم. منشكر الرب إنك صحيتي بسرعة. كيف حاسة حالك هلأ؟ شو صار معي أنا؟ نزل ضغطك شوي. نزل ضغطك، شكلك كنتي مرهقة. كيف بتتجرأ تضل واقف قدامي؟ أنت واحد حقير. اسمعيني أولغا، خلينا مؤقتاً ننسى الخلافات اللي بيننا. نحن ما بصير نعيش دايماً مع الكره. هيك شايف؟ بصراحة أنا جاي لعندك بنية طيبة. أولغا، عندي لحضرتك شغلة على مستوى الدولة كلها، وهي مرتبطة بطبيعة وشكل علاقتنا بصديقنا المحبوب مصطفى بيك. أنتِ
مستعدة حتى تسمعيني؟ ايه طبعا فيك تحكي. ايه طبعا، تفضلي قعدي. نحن بكل قوتنا لازم نساعد مصطفى بيك، ومو بس لحاله، وكمان الوريث الشرعي. في شي بتعرفوا عن ابنه؟ ايه تفضلي قري هي الرسالة لو سمحتي. من مين هي؟ هي من ام اسمها مانيفا، معروفة بفيرا كونسيوكوف. بصراحة الخط سيء شوي. المرأة عمياء وفي عندها بس ولد واحد. مين بيكون؟ دايا هلأ بناديله. أسيب، تعال تعال. هاد يعني انتو كنتوا عند كومسيكوف؟ ايه، الأم تعرفت على ابنها، مثل ما بتعرفي كانت لحظة مؤثرة. هلأ مصطفى بيعرف بهي؟ كان لازم يعرف أول واحد أكيد، بس هو لسوء حظنا مانو هون. نحن وأنتي منعرفه، لهيك قررت إنه نوحد جهودنا. طيب شو عم نستنى؟ لازم بسرعة نخبر مصطفى بهالشي. أنا بقدر مثلاً أكتب له، بس أنت حكيت عن شغلات معينة أنتو بدكن مني ساعدكم؟ إيه، لهيك نحن هون. الرسالة ممكن يخفوها عنه، لازم نتصرف بشكل سري. الموضوع معقد كتير. ونظراً للظروف اللي صارت، فهذا الشاب هو وريث العرش التركي. إذا بنحكي هذا الشيء على العلن رح يصير عنده أعداء فوق ما بتتصوري. المهم هلأ بدنا ندور على حل بأقل الخسائر. مو ناقصنا لسه، لازم نراعي الظروف. انتي فهماني علي ما؟ ايه فهماني اللي قلته. قولي خان، ماريسا، ليش بطلت تتصرف مثل الرجال القوى يا قولي خان؟ ليش بطلت تحارب مشان العرش هون؟ ليش مستعد بسهولة تتنازل لواحد مدعي عنه؟ لا، بتتذكر الحكي اللي كنت تقوله؟ إنك أنت رح تصير السلطان وجنبك رح أكون أنا؟ أنت عم تخيب أملي يا قولي خان. لا لا، لازم تثبت هالشي لحالك. وهلأ نام، نام قولي خان. أيوة. لسه ما نمتي؟ لا. أنا جبت لك شاي بالنعناع لحتى تهدى أعصابك. يسلم، وحتى عندك. أكيد أنا ما عم أتجسس على حضرتك، بس اللي صار إني سمعت حديثكم اللي كنتوا عم تحكوه بالغلط. شو اللي سمعته؟ ما فهمت. لما اجى لعندك بيترو كان معه واحد أنا بعرفه اسمه أوسيم، وأكيد قال لك إنه هو ابن مصطفى بيك. يعني أنا مو شايفة سبب لشك بحكيه. أنا بعرف هذا الشخص من زمان، من لما كنت بتركيا، وكانت سمعته سيئة كتير، وبظن بيشتغل قاتل مأجور.
شو هالحكي؟ طول بالك، يعني بدك تقول إنه ضحكوا علي؟ للأسف إيه. لا لا، طبعاً كلياتنا بنعرف إنه بيدرو مو عيان وبيقدر يزور، بس إنه يعرف تفاصيل مهمة كتير ودقيقة. مصطفى بيك ما خبرها لحدا غيري، أنا متأكدة. طيب وبلكي حكى الموضوع لحدا غيرك؟ لا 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 لا، مستحيل هالموضوع. أنا الوحيدة اللي بعرف، ما بيقدر يحكي لحدا. وغير هيك أنا شفت الرسالة اللي كانت معه، عم تقول إنه أصيب ابنه. أنت قلت لي عنه إنه سمعته سيئة؟ معلوماتي بتقول إنه كانوا يعطوه مهمات مشبوهة، وغوري خان واحد منهم. إيه بجوز هو مو هيك، بس لأنه عاش حياة صعبة مع الوقت هيك صار. بس لما بيتقبلوا مصطفى بيك لأصيب كابن رح يتغير كل شي، وأنا من جهتي رح حاول إني ساعده. بس إذا هنن قابلوا بعض فأكيد أمورن رح تنحل. شكراً إلك، بتقدر تمشي. تيموفي. ايه اجيت. وين كنت؟ ما أمرتك تجي فوراً بس نادي لك؟ أنا اجيت فوراً، بس يعني كنت عم عبي الإبريق. صب لي. عن جد هالصباح حلو بحضرتك. ايه جهز لي حصاني. بشغل ولا بس هيك حابب انك تروح؟ ايه بدي روح. رح جهزه. ثواني ما بتأخر. فعلا صباح حلو. يورمالاي، انت شو رأيك؟ معقول يكون فيودور عن جد هو اللي قتل صاحبة الفندق؟ هلا انت لا تصدقي حدا، هدول بيحكوا كتير. لهيك عم بسأل. ايه ولا تصدقيهم، ليكون بسبب السحر. وغير هيك فيودور ما بيقتل اي حدا لينتقم منه. لكن هو ليش متخبي؟ ما بعرف، ممكن يكونوا متخانقين. أنا برأيي هالشي غلط. ليك اسمع، ما تدعس لي، اقعد هنيك. ايه ماشي، هي قعدنا. هذا الحب بدون عقل، وما فينا نحكم على هذا الشيء. ليكي شو كنت بدي أقول؟ شو؟ رجعي على البيت أنوشكا، ها؟ يعني بما أنه أولغا سافرت وما ضل مين تهتمي فيه، وأنا قاعد لحالي مثل الختايرة، كآبة وحدة. ما بقدر يورمالاي، لأنه بكرة بدي روح على المطحنة. بدي أطلب من أكسانا ترجع لهون على الضيعة، لأنه عندها طفل وبدها مساعدة. أنت شخص كتير منيح أنوشكا، ومستعدة تساعدي الكل. يلا أنا صار لازم أمشي هلأ. ليش بدك تمشي؟ على القليلة اقعد اشرب شاي. بشرب شاي بالبيت لحالي. وأنتي ابقي امرئي إذا بدك. سمعت الأخبار؟ أي أخبار؟ الزعيم فيودور سوتنيك الشرطة عم تدور عليه. مو معقول، وليش هيك؟ ما بعرف، عم بيقولوا إنه قاتل حدا. قلتي لي الزعيم؟ ليش عمل هيك؟
ما حدا بيعرف، يمكن كان سكران بوقتها، ما بعرف. حراس الحدود مو طبيعيين، وأموره كتير مكركبة مع مرته. انتوا عم تحكوا عن الزعيم فيودور صح؟ ايه، عم بيقولوا مرته من كم يوم كمان ماتت. مين قالكن هالحكي؟ في ناس راحوا لعند المحترم أرتيمي وكل الناس هنيك هيك عم بيقولوا. مو مزبوط هالكلام. أنا ما بكذب. معناها هنن عم بيكذبوا، اللي قالوا لك كذابين. حكيت اللي سمعته. روموشكا وين رايحة؟ لسه فيك ياس؟ ايه في، استناني شوي. رومان استنى. اسمعني ابني، يمكن هالحكي مو مزبوط. الناس بتحكي كتير بس ما في شي بيتصدق. لا تصدق اللي بيقولوه. ماما. المفروض نحن نروح ونتأكد بنفسنا. لو ما في شي ما كان انحكى. رومان، روموشكا طيب وقف ابني، استنى. شو؟ طيب وإذا فعلاً كانت ميتة، شو رح نعمل بهالولد؟ رح اخده معي، ما رح اتركه. أنا مسافر على تركيا. رومان، لا تخافي، بدبر حالي. عن جد شي عجيب يا. أنا كتير مستغرب. شو قصدك؟ السيد ما بيشبه حاله اليوم. فكرت إنه هلأ رح يطلب مشروب أو هيك شي، بس ما بتتخيلي. شو؟ أمرني جهز له الحصان، بده يطلع مشوار. ما بعرف، يمكن يكون تغير. حصان؟ طلبوا يجهزوا لي حصان كمان. ليش؟ مين بتكوني يا ست ماريسا لحتى يجهزوا لك حصان لحضرتك بهالبساطة؟ شو أنت جنيتي؟ فيك تقلن إنه مصطفى بيك طلب الراقبة لغولي خان. أنت بدك تخربي بيتنا بس مو عرفانك. خلص أنت روح اطلب ولا تناقشني ساروكا. عن جد أنت رح تخربي لي بيتي. يلا غولي خان تعال لعندي. يلا روح. أبي هون؟ ايه هو بالبيت وما طلع لمحل. وأنت وين كنت؟ كنت عم حط الحصان بالبايكة. أنا طلبت هالشي من مراد. لأنه هو أخذ حصان تاني معه، هو حاب يطلع يغير جو شوي. وبالله وين أخذه؟ ما عندي علم.
تيموفي جيب لي ثياب نظيفة لهون. تيموفي شو هالمسخرة هي؟ يعني ما حدا بده يرد علي هون؟ تيموفي وين خادمي الجديد؟ فرجوني اياه. شو شبك؟ ليش هيك عم تطلع فيني؟ لأنه ما عرفتك. يعني شلون انت الخادم؟ صحيح أنا هون بس مالي خادم. يعني وينه على كل ما بيهم. حتى لو حاولت تجي على بيتي وتقتليني. أنا ما بدي موتك، أنا أجيت لساعدك لتصير سلطان. يعني الحلم هذا كان حقيقة؟ انت بتعرفي من شانك بعمل كل شيء. المهم تصيري مرتي. بعد ما تقعد على العرش بنحكي بالموضوع. بقدر ألمسك لأتأكد إنك حقيقة؟ لا، ما في داعي. أنت بتعرف شروطي كلها، وأول شيء وعدني إنك تبطل شرب. رح أعمل كل شيء، المهم أنت ما تختفي. روح قولي خان. يلا روح زبط أمورك.